السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي الكرام. اليوم جيتكم بواحد الوصفة اللي هي جد طبيعية، ولكن قبل ما تبداو الفيديو ما تنساوش ديروا لايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. المهم اليوم كما قلت لكم جيتكم بواحد الوصفة اللي هي جد طبيعية، اللي هي عبارة عن سيرو مساعد في التخلص من مرض السعال، بحال ضرب البرد او الرواح. بالنسبة للمكونات ديالها كنحتاجو هنا ملعقة كبيرة من فليو، عندي 2 حبات من الحامض البلدي، نتوما تقدروا تستعملوا يعني وحده كبيره وتقدر تكون غير ماشي ضروري تكون بلديه. عندي هنا ملعقه كبيره من الزعتر كما قلت لكم نفس الكميه ديال الفليو. بالنسبه انا باش نحلي السيرو ديالي انا استعملت مرصويات ديال السكر، وانتم تقدروا تستعملوا سنيده. هنايا غادي نحتاج 4 ديال الحبات متوسطه ديال البرتقال. غادي تحتاجوهم يعني 4، ولا تقدروا تزيدوا حتى الكميه على حسب الكميه نتوما اللي بغيتو ديروا ديال ديك النهار، يعني عدد الاشخاص اللي غادي ياكلوا. بالنسبه لهنايا غادي نقطع الليمون ديالي الى نصفين. هنا من بعد ما ساليت العصير ديال البرتقال والحامض، دابا غادي نكب الماء يعني العصير ديالي وسط هكا كاسرونه، هي اللي غادي نطيب فيها. غنضيف عليها المكونات الاخرى اللي وريتكم قبل. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كملت المكونات ديالي حطيتهم كلهم في الكاسرونه، دابا غادي نبقى نحركو شويه باش يذوب ليا شويه السكر ونخلط المكونات، عاد نحطوه فوق النار ونستمروا في التحريك. وها هو السيرو ديالنا من بعد ما حطيناه فوق نار مهيله. كنحركوه يعني كل شويه، ضروري تحركوه كل شويه، يعني تحريك مستمر، كل شويه حركيه حتى يطيب لك. ودابا غادي نسد عليه باش يكمل الطياب ديالو، وباش تزيد يعني تطلق فيه ذوك المواد اللي كاينه في الزعتر وفليو. وما تنساوش تسدوا عليه باش ما تخسروش دوك يعني الزيوت الطياره اللي كتكون في الزعتر وفليو. من بعد ما حيدت السيرو ديالي من فوق النار، دابا جبت صفايه وانا نكب الخليط ديالي فوق منها باش نحيدو دوك الخش اللي كيكون ديال الزعتر وفليو. بحال هكا كنقروه مزيان باش ماشي بزاف ولكن غير شويه، كنعصرو باش يهبط لنا كاع المواد اللي باقيين تما، يعني ما نخليوش يعني نكبو غير داكشي اللي هبط لينا صافي، وانما كنزيدو نعصرو باش نزيدو نحطو كميه واحده اخرى من السيرو، وفي نفس الوقت كاع الفوائد اللي كيكون في داك الزعتر وفلي كلها كتهبط.
وهذه هي النتيجة النهائية. راه كيطلع يعني المذاق ديالو زوين، والرائحة يعني جد ذكية. كما كتعرفوا ان البرتقال والزعتر والفليو لهم رائحة جد رائعة. يعني راه الا بغيتو تعطيو الاطفال ديالكم ما غاديش تحتاجوا واحد الجهد باش انكم تقنعوهم. ان فوا غادي يشموا الرائحة ديالو غادي يعجبهم، غيجيهم كانه عصير او لا. شي حاجة اللي زوينة بزاف. وبالنسبة اللي باغي يشرب هاد السيرو، معلقه واحده للاطفال يعني الصغار، وجوج معالق كبار، يعني ملعقه كبيره للصغار وجوج معالق كبار للناس الكبار. وكتشربوه ملي تقربوا، غير تشربوه دخلوا في الفراش ديالكم، يعني ما تشربوش نتوما باقيين غادي تجلسوا باقي، غتشربوه وغادي تدخلوا في الفراش ديالكم. ونتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش ديروا لايك والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتحطوا لنا شي كومونتير زوين بحالكم. وكنتمنى كل واحد يبارطاجي الفيديو مع الاحباب ديالو والاصحاب ديالو باش يستافدوا كما استفدتوا نتوما من هذا السيرو. يعني